انا من المعادي. انت منين؟ بعد اللي هقوله لك في فيديو النهارده ده هتخزق عينين اي حد بيتمنظر عليك بالمنطقه اللي هو ساكن فيها. ليه بقى؟ لان المعادي اللي بيتقال على سكانها فرافير طلعوا ولا فرافير ولا اي حاجه، واصلهم اساسا من الفلاحين، لان اصلا المعادي جمع كلمه معديه، واتسمت كده لان الفلاحين كانوا بيركبوا المعديات من طرق الجيزه علشان يعدوا ويبيعوا محاصيلهم. اما بقى الزمالك فطلعت اكبر عشه فيك يا مصر. والله زي ما بقول لك كده، الزمالك اساسا كلمه تركيه معناها العشش، واتسمت المنطقه دي بالاسم ده علشان الصيادين كانوا بيستخدموا العشش دي في تخزين الادوات بتاعتهم، وكانت عباره عن خرابه واتحولت لقريه على ايدين الحاج عبد النعيم. اما بقى الدقي فكانت عباره عن ارياف، واتسمت كده على اسم عيله من الصعيد اسمها عيله الدقي، واللي عاشوا فيها فتره وبعدين سابوها وراحوا المنوفيه. نيجي بقى للمهندسين اللي ملهاش اي علاقه بالمهندسين ولا حتى بالوظيفه اساسا. دي يا سيدي كانت عباره عن ارض ملك للاوقاف، وكمان كانت عباره عن ارض زراعيه اتبنت سنه 1950، وكانت نازلي هانم بنت سليمان باشا الفرنساوي هي السبب في تسميه منطقه العجوزه بالاسم ده، وده لانها اشرفت على بناء مسجد العجوزه، وكانت وقتها عندها 90 سنه، وده بعد وصيه جوزها ليها. قلت لي انت منين بقى؟ جاردن سيتي؟ طب تعرف ان جاردن سيتي كانت عباره عن برك ميه بسبب مستنقعات النيل اللي كانت بتتبقى فيها، لكن الناصر محمد بن قلاوون قرر يزرعها وعمل فيها الميدان الناصري، وطبعا كترت فيها الزرع والاشجار، وعلشان كده سموها بساتين الخشاب. وبعد ما كتر اكتر واكتر اتحول الاسم لجاردن سيتي. ومصر الجديده اساسا كان اسمها واحات عين شمس، وكانت عباره عن صحراء لحد ما البارون جه وبنى فيها قصره وسكن فيها حبايبه. ومدينه نصر كان اسمها شرق صحراء العباسيه لحد ما غير اسمها جمال عبد الناصر. اما بقى مناطق الرحاب والقاهره الجديده والتجمع كل ده كان اسمه السويس الصحراوي. وطبعا ما نقدرش ننسى اكتوبر وزايد اللي كان اسمهم صحراء هضبه الاهرام. وبس كده يا سيدي، ما تخليش حد بقى يتمنظر عليك بالمنطقه اللي هو ساكن فيها.